بجوني خلقت بحلم الرياضة بلبنان تمسكت، فكري بربح الجوائز عم رد الحلم لحلمي بوطني. طلع وطني أكبر من حلمي الصغير ومساحته بقلبي أوسع من سما الدنيا، وبدل ما من الجوائز انبسط لازم حقق أكبر تحدي، حرر بلدي من يلي مكبله، وبهالجايزة خلي الشباب يفتخروا. لكل هالشباب اللي حلموا مثلي، الباب قدامنا كبير بس مفتاحه الإيمان، هدفنا بعيد بس تحقيقه بده إصرار، وحلمنا مهما بدا صعب بيتحقق بوجود الإرادة. اليوم صار بدنا نبض جديد، روح جديدة، أمل وعزيمة، عم نسعى لغد واعد، لبكرة أفضل، لمستقبل مضمون، لحقوق أولادنا ولحياة كريمة، حياة بجو صحي سليم ونقي بنقاوة درب السماء. بس ما بدنا وعد، بدنا الصدق بهالوعد، باسم الصدق والوفا، من العالمية لمحل ما خلقت رجعت، لجوني رجعت تجوني تنبض حلم جديد، حلم الإيمان، حلم الشباب. جوني صار بدها شباب.